السلام عليكم بنات، مرحبا بكم معايا اليوم فيديو جديد. نتمنى ان شاء الله تكونوا في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نقدم معكم هذا الكاطو كلاصي بالكراميل. شي حاجه روعه، واكيد كيف ما عودتكم سهله وبسيطه وفي المتناول. غنحتاجوا لهنا القاعده 2 باكيات ونص ديال بسكوي اوريو ونص كاس ديال الزبده دايبه. غنطحنوا الاوريو ديالنا. بالنسبه لهاد القاعده غتحتاج منكم مول ديال 20 سنتيم، بالنسبه للعلو 5 سنتيم يعني كافيه. كنحاولوا نطحنوه مزيان بحيث انه ما يبقاش عندنا واحد طريفات صغار يعني ما مطحونينش. كنمزج هنا المقادير ديالي مزيان باش نديرهم كقاعده للكاطو ديالي. هنا المول ديالي كيف قلت لكم 20 سنتيم. كنحاول نبسطو بطريقه متساويه ونضغط مزيان بالظهر ديال المعلقه كيجي بحال هكا. دابا غندوزو لا كريم. عندي 2 وريقات ديال الجيلاتين، عندي 2 كيسان ديال لا كريم. من الاحسن تكون يعني 30% من المواد الدسمه بحال بريزيدون. ممكن تستعملوا ايضا نباتيه. عندي علبه ديال الكراميل نيسلي، ما غاديش نحتاجوها كامله. هنا خليت شويه من لا كريم ديالي باش ندفيها وندوب فيها الجيلاتين. كنطرب هنا لا كريم ديالي، ما كنحتاجش الباتور حيت ما بغيتهاش تطلع ليا وتوقف. كنطربها غير بالفويل اليدوي، يعني ما كتحتاجش معنا وقت طويل وكتطلع يعني ميمونطي نص طلعه. هنا لا كريم ديالنا وجدات. دفيت داك نص كاس ديال الكريمه ووضعت فيه داك الجيلاتين اللي فزكته من قبل في شويه الماء. كندوب داك الجيلاتين ديالي في داك شويه ديال لا كريم، ومن بعد كنزيد عليه الكراميل ديالي. هنا كنضيف الكراميل ديالي. كنضيف تقريبا ثلثين ديال الحك. كنخلي واحد شويه في هذا، يعني المهم ثلثين تقريبا. كنحاول نخلطو هنا غير بشويه حتى كيتمزج مع داك شويه لا كريم والجيلاتين اللي ذوبت. ومن بعد كنضيف الكل لا كريم ديالي اللي ديجا طربت. كنحاول نضربهم مزيان حتى كيولي سائل.
بعد غنضيفو لا كريم ديالي اللي ديجا طربت. كنحاول ندمج المقادير مزيان. صافي هنا غادي نكمل بالسباتولا. كنخلطهم مزيان باش يتجانس الخليط اللي عندي وتولي عندي واحد الكريم بحال لاموس. كنجيب هنا واحد القطع ديال الاوريو وكنجيب القاعده اللي ديجا حضرت، وعندي هنا قهوه سريعه الذوبان. كندير تقريبا لا موتي ديال لا كريم، كنسرحها فوق القاعده ديالي. كنحاول نساويها مزيان. قادتها مزيان. وهنا غادي نجيب دوك القطع ديال الاوريو، غادي نجيب واحد الفرشيط وغادي نغطسهم في القهوه وغادي نبدا نستف فيهم وسط هذا. حاولوا هنا يعني تحاولوا تقطروها مزيان. انا هنا الفرشيط مبقات هازه شويه القهوه، ماشي مشكل. هنا يعني ميلوها باش ما يبقاش هاز لكم داك الماء. كنستمر بحال هكا حتى كنكمل القطع ديالي كاملين وسط الكاطو. وهنا غادي نضيف التتمه ديال الخليط ديالي الكماله. غادي نوزعها عاوتاني بالتساوي فوق دوك الحبات ديال الاوريو. المهم هاد الكاطو بسيطه ما فيهاش كثره التعقيدات، يعني تقدري توجديها في نهارها كتوجد معك دغيا دغيا. كنحاول نقاد السطح ديال الكاطو وكنحاول نقادو ونعطيه مثل العبار من جميع الجوانب. انا هنا المول كيف ما سبق لي حضرت معكم في لونطرومي ديال الشوكولا، قلت لكم انه المول عندي انا فيه شويه ديال العلو. بالنسبه للمولات اللي قصار راه يجيكم الخليط يعني نشان على قد المول وغادي يسهل عليكم باش تبسطوه. انا هذا المول عندي عالي شويه. المهم كنحاول نقادو. بالنسبه للكلاصاج ديال الكراميل عندي كاس ونص ديال سنيده، كاس ونص ديال لا كريم و جوج ورقات ونص ديال لا جيلاتين وشويه الحامض. كنقص الورقات ديال الجيلاتين هما الاولين كنرقدهم في الماء. من بعد كنجيب كاسرول كندير فيها السنيده، كندير فيها واحد العصيره ديال الحامض وواحد شويه ديال الماء. كنبلل ديك السنيده باش تذوب ليا بسرعه.
سبق لي وحضرت معكم هذا الكراميل من قبل، راه نفس الطريقه. كنخلي هذا الخليط ديالي حتى كيتغير اللون ديالو باش كيعطيني واحد الشكل ديال الكراميل. راه نفس الطريقه بحال هذا اللون، ومن بعد كنزيد له الكريمه ديالي. انا سبق لي حضرته معكم بواحد الطريقه يعني اقتصاديه، ما درنا غير الحليب. المهم كنبقى نحرك، واخا يبان لكم تكتل ولا شي حاجه غير نبقاو تستمر بالتحريك، غير رجع الخليط كيف ما سائل كيف على هذا الشكل. كنديرو في واحد الزلافه باش يبرد معايا، وما كنكلاصي به حتى يبدا يتقال شويه. ملي كنحس به دفا كنزيد ليه دوك الوريقات ديال الجيلاتين. كنحاول هنا كنجبد الكاطو ديالي خاصها تكون يعني يلا خارجه من الكونجيلاتور، والكلاصاج ديالي يكون يعني غير شويه دافي باش ينجح معنا هذا الكلاصاج. كنحاول نغطي به الكاطو ديالي كامله. وبالنسبه للزواق راه كيبقى لكم الاختيار، تقدروا تزوقوا بالطريقه اللي بغيتوا. انا هنا عندي شويه ديال الفيتين غادي نزوق به في الجناب. ومن الفوق يعني غنديروا واحد الحبات ديال الاوريو، كواحد لو غابيل ديال انه الكاطو راه ديال اوريو، بما انه حنا دايرين القاعده اوريو دايرين لداخل الوسط حبات ديال الاوريو. كنزوق بواحد الانصاف ديال البسكويت. وها هو الكاطو ديالنا توجد. كنتمنى البنات الفيديو ديال اليوم يكونوا عجبكم. كنتمنى ما تنساونيش من اللايكات ولي كومونتير ديالكم، وكنتسنى تبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم. كنتمنى الكاطو ديال اليوم يكون عجبكم. الصراحه راه لذيذ رائع، كيستحق التجربه. غير جربوه وما غاديش تندموا عليه. شوفوا الداخل كيف كيجي، انا قطعت معكم. راه كيجي الصراحه كيجي واعر خطير، مذاق رائع. كنتمنى تجربوا الوصفه وتردوا عليا، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. وما تنسونيش كي قلت لكم من اللايكات وتبارطاجيو مع الاصدقاء ديالكم في مواقع التواصل الاجتماعي، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد.